J'ai une petite question concernant la fertilisation. نشوفك بعدا دغيا على لاموش. شكرا بزاف سعد مجيد على المعطيات والمعلومات القيمه. شكرا على والدي. اذا نفتحوا المجال الاخوان. Une petite question, d'accord, je peux. C'est très bien. Donc c'est Jabari. J'ai une petite question concernant la fertilisation. Le bord, واش باقي الوقت ديالو ولا c'est fini? On a fait un traitement avant au moment de la floraison, le début, les boutons. ودابا واش يمكن باقي واش عنده شي تاثير ولا ما بقاش عنده؟ هذا بالنسبه للبور. واش باقي نديروه دروك ولا نحبسوه؟ بالنسبه للفيغ واش كاين شي تاثير؟ حيت انا حدايا عندي لي زاغروم كوتي لوليفيي، ديما لي زاغروم كيبان ليا لو سيمبتوم ديال دو كاروز. في الزيتون ما عمري درتو، كندير التحليلات في لي زاغروم. الزيتون ما عمري درتو، ما جو نو فوا با دو سيمبتوم. اسكو سي جو سو اوبليجي دابورتي دو فيغ ان ابور ولا بلاش؟ هذا بالنسبه صافي سي بون جو ماريت لا باش pour ne pas monopoliser. La deuxième question concernant l'irrigation. À un moment donné, je t'ai 7 litres par arbre. Et ma question, c'est à quel âge? Parce que j'ai un arbre de 10 ans, مثلا غادي يشت لي تقريبا 2 متر على 2 كتولي في 5 متر. الا قسمت هذيك 7 لتر على 5 كتولي عندي 1, quelque chose millimètre. C'est vraiment insignifiant. Et là, بغينا الزيتون باش يعطي la qualité. Donc c'est une remarque ou là c'est une question. Les traitements, est-ce qu'on peut commencer d'abord contre la mouche ou la mazelle? Les traitements contre la mouche, من دروك ولا نتسناو شي شويه؟ دابا راه لو بوطون راه صغير، سي جوست لا نويز. لو بروفيسيونيل راه حتى هي راه مهمه عندك تنيجليجيها. اتونسيون ملي تجي تلقاها ما بيش بونيطا هادي علاش ما ترجع لديك الديابون تاع هذا، لانه راه واقيلا راه بريسيزي لاج. نشوفك بعدا دغيا على لاموش. كي قلنا fertilisation raisonnée, analyse du sol, traitement, piégeage. Il a عقلتي السيد ما باقيش عقلت عليه لو جيرون كي اونكادر نتاع بنيدار، راه كان لح لكم في الفورم لا بريزونس نتاع لا موش بريكوس مع هو انستال ديجا لي بييج. tu vas pas me dire بانك راه باقي ما انستاليتي لي بييج، ولكن il vaut mieux ما انستاليتي وما انستاليه دروك باش تشوف تكابتوري هذا شي يقول لي موش الا كاينين. راه il faut s'attendre شي يقول لي ان تريتمون. شنو غادي نقول لك؟ سي ان بو ديفيسيل البيجاج. انت غادي تريتي دابا في شحال حنا دوكا في جوان، وبيبقى جويي وبيبقى اوت وبيبقى سبتمبر، ديك تجي جينيراسيون اخرى، عرفتي شحال من جينيراسيون فيهم. دونك انت بعدا ديري البيجاج يعطيك واحد ليدي. نرجع لهذيك اللي قلت لك اللي فيها 7 لتر. La quantité maximale d'eau par jour, attention, par jour et par arbre, pendant les premières années, les premières années, et les premières années, نقولوا كاع من une année حتى 5 سنين. Les premières années, تنديروا 7 لتر. Les conditions les plus desséchantes, les conditions زعما فاش يكونوا دايرين. غير حنا راه دابا تبارك الله راه داخلين في الحرفه كي تيقولوا. واخا يجي شي واحد يقول لي دي 7 لتر ولا 8 لتر، و 7 لتر في اوت ولا 7 لتر في فيفري ولا 7 لتر في مارس، راه حتى لي فابو ترانسبيراسيون هي تتلعب. وي افيكتيفمون هادشي علاش درت لا رومارك. لا انا غير ما باقيش ما رديتش البال، هي ما مكتوباش بالشيف ما بقاش. راه هذا اللي عطاه هادي راه لقيتها في البيبليوغرافي، ماشي عشتها مع شي واحد. هو هاد 7 لتر دون لي كونديسيون لي بلو ديسيشي، ولكن سا ديسكوت بحال هكا كي قلتي انت. شوف ابارتي دو 10 ans
لا كونتيتي ماكسيمال هي 40 لتر. يلاه رجعي ثاني داك الحساب تاعك 40 لتر على حوض فيه ناخذوا جوج ونص على جوج. نو ديك الساعه تكون 3 لا على 3. كثار غادي يكون كثار ديك 4 9 تقول 10 باسكو لا فرونديزون راه 10 عاليه. دونك 4 لتر على اي دونك حال. 4 ملم. 4 ملم راه سي ليفابوترونسبيراسيون تاع جوان هكاك تقريبا لو جوان. زيرو دو جويي جوان جويي اوت راه يقدر يمشي حتى لا لفين. جوي وي بيان باردون سور. لو زيرو جو بارل با دو لونتي. هاي راه وريتها لكم في هذيك. راه جويي راه غادي 7 بون سي لا موين. هذا ديك لي فالور تاع لوفيس. نسبر بيان بانني جاوبت شويه من هذا وقنعتك. الا ما قنعتك لا هذه غير سي اون رومارك سي با اون كيستيون. شوف وراه سي بيان راه كلشي تيستافد. راه تتحيد عليك بعدا ديك ربما تكون اون مال كومبريونسيون ربما تكونتريبيو تزيد. الو تفضلي مدام كريمه. Mes questions seront surtout axées sur le volet fertilisation. Et بالنسبة للماتيère organique, donc il subit deux types de minéralisation. كتكون فيها la minéralisation primaire وكتكون فيها la minéralisation secondaire. وفي ديك la minéralisation primaire راه في داك العام نيت راه il faut tenir compte de واحد الكوفيسيون سميتو كوفيسيون d'équivalence. C'est-à-dire هذيك la matière organique شحال فيها sous forme minérale ديال les éléments minéraux. Ça veut dire que ça dépend de واش fumier بالنسبه لو كان besoin d'une manière générale mais ما تنبريسيجيوش لو ستاد ديالو. الا كان ممكن علاش لان دابا في باغ هكتار دابا ما كاينش اون دونسيتي فيكس عند تو الموند. سي اللي كيدير السميك زعما ملي كتعطي باغ كيكون بوكو بلوس دو سينيفيكاسيون لا فيرتيليزاسيون. انا كنشوف غير شحال النومبر دارب عندي وتنكالكولي وتنعرف شحال كنعطيو باش كيكون داكشي. لحقاش حتى في داك لو طابلو كومباراتيف اللي عطيتو لينا لاربيكوين مع لا بيكولين لا ديفيرونس ميك لو نومبر دو بلان باغ هكتار. تما اون سوبر انتنسيف الاخرى غير اون انتنسيف. وبالنسبه لو فير اسمح لي سي لا ديرنيير. بالنسبه لو فير il vaut mieux نديرو داك EDDHA لان كيكون عنده l'intervalle d'efficacité un peu étalé من 4 حتى 9. Et merci beaucoup. ميرسي تنتي كريمه لانه التدخل تاعك كان عباره عن ان كومبليمون دانفورماسيون وغادي نديسكوتيو ان بو سيغتان كيستيون. فوالا ملي ان سبيسياليست ملي تيهضر راه تيكون ملم بالموضوع. بالنسبه للماتيير اورغانيك هاد لا فورم تاع المينيراليزاسيون بريمير و سكوندير راه كاينه. غير حنا شنو تنقولوا الفو ابورتي لو فومي تو لي 2 ans والبوتاس au moment de grossissement. بالنسبه للكالسيوم كاين لا بيريود اوبتيمال هي كي قلتي نيت بالنسبه لي زاغريم لا فلوريزون. وانا اللي بغيت نبوزي لا كيسيون ويجاوبوني الاخوان كاينين اللي في التياتر معنا كاينين هذا ما عمرني جربتها باش ما نكونش. ملي تندير في لا فلوريزون تندير تريتمون كونتر لا وتندير لوغي خصو يجرب واش لو كالسيوم بو الي افيك ان بي كا تعاود تنعاود 0.4 يونيتي تاع 0.4 10 هي واحد اليونيتي. دونك انا لا فيرتيليزاسيون راه باقي فيها ما يدار واللي ومني تنهضروا فيرتيليزاسيون هاد لي تريشونتيون خصو ابورتي. وحتى راه قال لنا هذاك السلفات الامونياك راه تنقسموا ديك الصون على 400 على 200 ولا هذا يعني سي فاسيل دو تمشي من هذا من بيان سور لي زارب يكونوا ميم اج وفي لي كونديسيون يدريك لي ميم ما تكونش واحد ليتيروجينيتي. داير حتى في زاناليز ديك دير ان ايشونتيون على 10 هكتارات قوم ديك ديرو على 5. علاش؟ الا كان مشيتي وانت تلقى واحد لوصول اخر كيديفير ولا لقيتي شجر لاج بلونطاسيون بيناتهم شي 5 سنين ولا 6 سنين.
واخا السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا السي كنشكرو طارق. الله يبارك فيك السي عبد المجيد، يبارك كنشكروه فيك. بزاف السي عبد المجيد على هذا العرض اللي تبارك الله عليك، شكرا على زعما واجب. زعما شامل وكامل، يعني كل بارك شيء الله. كاين هنا، كل شيء هذا زعما تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. غير هو غنزيد شي إضافات بالنسبة للسي مرحبا. أرودان على حساب لوبور. مرحبا. قال لك واش نديرو ان دوزيام تريتمون من بعد لا فلوريزون، وغالبا كما قال السي عبد المجيد راه تريتمون واحد قبل لا فلوريزون كيكون كافي، ولا الا درتي ان اوتر تريتمون سا ريست تشوف لو كو ايكونوميك من بعد واحد 15 جور من بعد لا فان فلوريزون تسالي. فهو كيعاون على لاكروشاج ديال دوك ديال لي فخوي، وكيعاون حتى في لا نويزون مزيان لوبور. بالنسبه لي انا بار اكسبيريونس كندير يعني حتى لشهر 8 عاد يمكن انني كندير لو بروميي تريتمون، يعني حيت لا جينيراسيون اللي كتاتاكي اللي ديك الساعه في شهر 8 وهي اللي كدير لي ديغا بزاف في لي فروي، ولي فروي ما كتكون فيهم لاطاك حتى كيبداو يرطابوا واحد شويه. Il faut tenir compte تاع هاد لي رابور اللي كيكونوا entre les éléments 20 à 100 à 100 غرام par شجره par ان ايتاج، ولكن راه كاين واحد لا ليميت في لاج، يعني الشجره اللي كتعدى 40 عام ماشي كل عام غادي نبقى نزيد 80 وهي كل عام عندها نو ان سيغتان اج. من بعد في l'arboriculture بالنسبه لي بيزوان ديالها on doit tenir compte en même temps de l'exportation, c'est-à-dire le rendement réalisé. باغ اكزومبل الغندمو الا كان عندي 60 باغ اكزومبل كيلو في الشجره ماشي بحال شي واحد اللي عنده 40 في الشجره. ça va dépendre également de la sévérité تاع لا طاي، شي واحد اللي دار لا طاي ماشي بحال شي واحد اللي ما دارش لا طاي اكسيتيرا. دونك سي plusieurs paramètres que on trouve. داير شكرا بعد على هذه المعلومه القيمه، لانه تنعرفوا كيف قلتيني بان الكالسيوم اللي بو موبيل. الفكره نتاع السي طارق من تيقول لك 80 بارار 60 هذا راه ماشي بروغريسيفمون، يعني سي لا فيرتيليزاسيون انويل. انا هو راه قال لك 80 60 80 وانا ندير داك لو رابور تلقى 1.05 1.2 هو داك اللي لقينا قبيل يعني. ولكن الريزونمون مني توجور تنهضروا ماشي باش ما نبقاوش نهضروا في لا تيوري، الريزونمون راه هو لا فيرتيليزاسيون اي تونير كونت من لي كونديسيون كي قلتي. ما عندي ما نقول لا شارج دو لا طاي غالبا ملي تتكون اون شارج هذا راه تندخلوا على اللارب. دونك لي زيكسبورطاسيون داكشي اللي تيخرجنا لي زيكسبورطاسيون لي اليمون فيرتيليزون هذا راه داير. ولكن سي يعني انا ما تنقولوش لا فيرتيليزاسيون نورمالمون، تنقولوا لا جيستيون دو لا فيرتيليزاسيون بيان سور افيك هذه المعلومات كلهم القيمه نتاعت. جو سي بانه لو فوسفور مع لازوت تيبقاو غاديين سينيرجي ان سيغتان مومون تيولي هذا كي لومبيش لوطخ ايتترا ايتترا. كاع هادو سو سون دي دوني مهمين بور جيري نوتر فيرتيليزاسيون. تفضل سي وليد. انا عندي quelques questions à poser, des éclaircissements. Merci Bada pour Jabari pour son exposé. Je reviens à l'installation des vergers. Ce qu'on oublie beaucoup, c'est les brise-vents. Les brise-vents, oui. Ils ont un rôle très important en matière de protection, surtout au moment de la floraison, au moment de diminuer l'évapotranspiration. Ils peuvent également améliorer le taux de fécondation et tout, parce que les conditions qui sont à l'intérieur de la parcelle où il y a des brise-vents ne sont pas les mêmes conditions que la parcelle qui est exposée au vent. C'est la première question. La deuxième question, c'est vous parlez de l'azote. Est-ce que l'azote, est-ce qu'on peut le moduler selon l'apport selon la productivité et la longueur de pousse, parce que lorsqu'il y a une bonne production, on constate que les niveaux de pousse seront réduits. Dans ce cas, il faut donc moduler ou bien changer ou bien augmenter la dose d'azote pour favoriser l'émission des niveaux de pousse pour avoir une production l'année prochaine. Si on apporte une fertilisation constante, bien sûr, on s'attendra à une alternance, à maintenir un niveau de production moyen annuel qui est satisfaisant et éviter une alternance qui est très forcée. D'autre part, dans la région de Marrakech,
surtout dans la région de Saada, la plupart des sols sont des sols très argileux. Et si on applique la fertilisation en irrigation normale qui n'est pas localisée, la fertilisation du potasse, il ne répond pas parce qu'on a fait des essais avec, sur 5 années de l'utilisation de potasse avec des différentes doses. Il n'y a pas de signification avec analyse du sol, il n'y a pas de signification parce qu'il y a un blocage important de potassium dans le sol. Est-ce que donc les chiffres qu'on annonce dans la bibliographie, ce sont des chiffres raisonnables ou bien on peut les réduire ou bien les augmenter selon la nature du sol? La troisième question, c'est, je pense, pour l'irrigation. L'irrigation, nous sommes maintenant dans la région de Marrakech ou bien dans plusieurs régions en matière de déficit hydrique. Alors que dans certaines régions, par exemple dans la région de Sfax, ils ont fait des essais en réduisant le T0 de 50% et de 75% et 100% pour plusieurs variétés et plusieurs sites. Et ils ont fait la différence, surtout pour les olives de l'huile. Et pour une variété, il n'y a pas beaucoup de différence entre 100% de le T0 et 75% de le T0 en utilisant le même coefficient culturel. Est-ce que donc dans notre région, on peut donc réduire cette évapotranspiration à 75, la dose d'irrigation sans effet important? Merci bien. شكرا سي بقادير على هاد هما كاين كيسيون داكشي ميكس كيسيون اي انفورماسيون وتنشكرك بعدا راه غابليتي مافي غابلي دو سيغتان شوز اللي كنت ديجا تذكرت عليها. ونبداو بالبريمي بو هو لي بريزفون. كنت ذكرت معكم فيها او مومون تاع لا كرياسيون دو فيرجي، ولكن بقيت مكونسونطري على اش يقول له لا توني دو لاربر. وقلت لكم على ديك الاكسبلوطاسيون اللي كانت تما بانه الا الاربع وج ما بقى ليه اصلاح ولا انتيري نتاع البريزفون، ولكن لانتيري اوسي بيان سي اون اش يقول له question très importante وهو il contribue فاش يقولوا له في l'évapotranspiration وحتى في bon la fécondation نقولوا la fécondation علاش la fécondation ولا la pollinisation غير باش يديمينيو لينا من la température باش يكونوا les conditions de pollinisation optimales. اما لو فون محتاجين ليه، كنا تنقولوا لا طاي خصها تكون بيان يغي باش لو بولين يبقى تيدور الانتيريور نتاعها. دونك هذه المساله نتاع لي بريزفون خصو الواحد يدوا توني كونت منها. راه فكادير الا شفتوا تشوفوا لا جيستيون تاع ليريغاسيون غتيديروا لو باك كلاس ا à l'extérieur de la serre et à l'intérieur de la serre où il y a quand même une différence. بالنسبة للازوت والالتيرنونس، الالتيرنونس تنحاولوا نيفيتيو ابارتي دو موا فيفري. انا متفق معاك بانه من غادي نجيو نعطيو واحد لا فيرتيليزاسيون لوكسيوز تنفافوريزيو لا فونكسيون فيجيتاتيف، وهضرنا على هاد لي دو فونكسيون لا كونكورونس بيناتهم. الا عطينا في الديبي une fertilisation luxueuse, alors qu'il y a les pousse au détriment des fruits. Et l'inverse, un déficit de la fertilisation, une bonne pollinisation, pour atteindre le fruit, ما بقيش تتكمل ديك لا كروسونس اللي تتبقى دير vers mi-août, septembre, octobre. وهنا l'efficacité تاع لو تكنيسيان كنت شحال راه جبتها في داك ليكسبوزي اللي فات بانه خصو ايكيليبري، ماشي نجيو نقول تبارك الله عندي واحد 4 سنوات ولا 5 سنوات خلال، ولكن خصو يقول الحمد لله كاينين 3
ولكن كاين لابوس العام الجاي. دونك هنا متفق معك اون فيرتيليزاسيون كونستانت راه كي قالت مدام راه اون دو تونير كونت بعد نبريباريو باش ما يكونش لالتيرنونس نبريباريو ديال الديبار ملي نشوفوا لاب ريبون لازوت وريبون ديالو خرجت لي بوس نحبسوا نقولوا راه كاين يا سوفيزامون. دونك خصنا نمشيو فين نمشيو لا بولينيزاسيون سكليريفيكاسيون اي هذا. بالنسبه للبوطاس سي بقدير عرفت في السيتي راه كاع خدمنا فيه وتنعرفوا بانه تيغارجيلوز كاينه فيكساسيون في لي فوي نتاع لارجيل، ولكن راه الا عقلتوا في الديبي راه قلت لكم حتى الاخر حنا شوف ملي تنقولوا ديك لا فيش راه كاين بليزيور فيش تكنيك، حنا نشوفوا الزيتون في لي كونديسيون نورمال هاكا عطا الله جاتنا لا برودكسيون كاينه لا توني نتاع لي فروي وان سارتان نومبر دو واحد لا كونتيتي، ولكن راه تدوز عليها لو موا د جويي والموا د اوت والموا د سبتمبر وهي مكمشه وتتعيش السفر. من تجي شي شتا نتاع لوطون راه الكاليبر تي توغمونطا بلو ان تيغ الى عقلتي راه غادي تكون شاهدتي هذا النظر. انا اللي كنت ننصح الناس وباش ايفيتي هذا راه كاينه اون بيليزاسيون فوليير نتاع 2 كيلو حتى 2 كيلو ودمي نتاع لو نيترات دو بوتاس راه الا ميلور لو كاليبر وفيه 11% جو كروا وي 11% تاع لازوت اللي تعاود ثاني يعطي واحد تيبوستي لا كروسونس فيجيتاتيف. بالنسبه لتونس راه مشينا كاع وقفنا عليهم تما، غير واحد القضيه اللي بغيت نقول لك لي سي جو كروا اللي داروا واقيلا في الصفاكس ولا شي حاجه، عرفتي لا دونسيتي اللي كاينه، عرفتي بانه الرسول اللي صابلونو ما في صالحهمش كاع يجيبوا الماء يجيبوه بالكوتاكوت وكل لقاو وديك 100% ما عرفتش شك فيها واقيلا ياك ما هي اون ايغور نتاع هذا، لانه اللي كان 100% راه هي في البور ما باقي ما ساقي ما والو. 50% 75% نتاع ليغاسيون نقصها راه قلت لكم في داك الكولتور انتونسيف شنو كيديروا اللي تيكون قادي للزيت راه سي يتيجو جوان فجوه داك لو موا جوي اما تيعطيو كي قلتي 50% ولا والو كاع نتاع لو باش تيستريسيو الارض باش تكونستيتوي لي كومبوزي نتاع الويل دوليف. شكرا سي بقدير. عندنا السي شادلي. الاخوان السلام عليكم، كنشكركم مجددا السي جعباري ولا الاخ الزيتوني على التنظيم ديال هذا الويبينار. لا شكرا على واجب. وين بارطاو من البرانسيب ديال لاغرونومي اي اون سيونس لوكال كنقولوا بان لي زاناليز دو سول il s'impose au niveau ديال لا فيرتيليزاسيون. كنبداو بلا ميثود ديال لي بيلون، ولكن التحاليل ديال التربه وديال لو فيجيتال مهمين. غير اللي بغيت نزيد هنا وهو ان بالنسبه لي زاناليز دي سول ان فيرجي كو سو سوا في لا كرياسيون ولا ديجا بلونتي كنخدموا على 80 سنتيمتر ديال لا بروفوندور. كناخذوا بعدا تنشوفوا واش كاينه لوموجينيتي ديال لو سول. تناخذوا واحد جوج ديال لي ساك، واحد كنديروا فيه لوريزون دو 0 ا 40 والاخر كنديروا فيه لوريزون دو 40 ا 80، وكنحاولوا نزيكزاغيو ولا نلعبوا على حسب لوموجينيتي ديال لو تيران. وتناخذوا هذوك لي دو ساك وكنديروا واحد لافيش اغرونوميك وكنديوها للابوراتوار. بالنسبه لي زاناليز ديال لي فوي كنحاولوا ناخذوا لي فوي في لو ستاد انيسياسيون فلورال، وكنحاولوا ناخذوا دي فوي جون اللي عندهم من 2 موا حتى ل 5 موا حتى ل 6 موا، هما اللي كناخذوا تقريبا واحد 20 ا 25 وكنصيفطوهم للابوراتوار باش تكون عندنا انيدي. من بعد عاد كنشوفوا لا ميثود دي بيلون، ستادير لا ريكولت ديال العام اللي فات شحال هذا ليكسبورطاسيون ديال لو بوا دو تاي. كاين بارفوا هذاك لو بوا دو تاي حتى هو كنطحنوه وكنعاودوا نريستيتيو لو سول باش نعاودوا ناميليو نكارديو لا ماتير اورغانيك ديالنا. ثانيا التدخل ديالي هو في لا ريكولت. بالنسبه لا ريكولت
عندنا اون ميثود تري امبورطونت اللي جبناها من خاين وديفلوبوها الناس ديال البحث الزراعي عندنا، اللي هي لا دات اوبتيموم دو ريكولت ديال الزيتون ديال ديستيني لا تريتوراسيون، اللي هي تناخذوا 100 حبه اوازار كنكلاسيوهم على حسب لو كولور ديالهم، من لو فير لو جون فير لو فيولي الى اخره حتى لو نوار، وكل عدد كنصيبوه كنضربوه بحال دابا لو فير كنضربوه بزيرو، الاخر اللي تابعو تنضربوه في 1، الاخر في 2، من بعد تنقسموا على 100. خاص هذا لو رابور يعطينا من 4 حتى ل 5. باغ اكزومبل الى الفوق لقينا 450 خرجت لينا 450 داك لو رابور الفوقاني، كنقسموا على 100 كيعطينا 4.5. دونك سي لا دات اوبتيموم دو ريكولت نتاع لي زوليف. وهاد لا ميثود هي لي بلوز اوتيليزي في لي بيرجي لي كوميرسيال اللي عندهم، باش كييفيتيو كاع ديك القضيه ديال امتى خصني نريكولتي، باش كتكون عندهم واحد لا ريبونس سيونتيفيك. بالنسبه لهذا مالوروزمون هذاك لو كوتي اللي مهم، اللي هو لا بروتيكسيون ديال لا كولتور، اللي هو كيبوز بروبليم بالنسبه لجميع لي بروديكتور، سورتو لي زاني اللي تتكون فيهم لي زاتاك ديال لاموش كثيره، كتكون اون اكسبلوزيون ديموغرافيك ديال لاموش وكدير دي ديغا انورم. هذاك لو فولي زعما كنتمنى لا سي جعباري تعطيه شي فرصه يكون ان سوجي بوحدو تيتعلق غير بلا بروتيكسيون فيجيتال ديال هذا. اي ميرسي بور تو الموند. شكرا سي شادلي. ميرسي سي شاكر بور هاد لي زانفورماسيون. انا راهي بعد الخطرات راه الوقت بعدا راه كنت تنجيريها افيك اون كونترانت. بالنسبه لي زاناليز فو زافي تو افي ريزون، انني انا خدمت مع ICA وخديت لي زيشونتيون خدمنا واحد العام تبارك الله. دونك المسائل هما هذوك سي اون انفورماسيون بالنسبه للناس كاملين. بالنسبه لا ريكولت راه كنت قلت لكم بانه راه لا دات اوبتيمال نتاع لا ريكولت من تنحسبوا هذوك لي في الويكي قلتي ما دخلتش في الديتاي، وتكون عندنا 70% من لي زوليف تورنونت و 30% بين لو فيغ اي لو نوار. ولوفيس الحوز راه كندير واحد لا كونفونسيون مع لينرا كنخدم فيها جو الدكتور مخلي، وباش بور ديتيرميني لا دات اوبتيمال نتاع لا ريكولت. وعلاش دارها كوم فو دوفي سافوار، ماشي سي باقا داير ماشي الناس تاع الاداره، هو انه كان لا ريكولت ما تتبدا حتى تيكون ان اريتي غوفرناتوريال من لو غوفرنور وتيقول فوالا لا دات اوبتيمال اي طون. وكنا توجور سوليسيتي باش نقولوا ليه هذا العام انت بتكون لا ريكولت. ملي دارت هاد لا كونفونسيون وخرجوا بانه لي زوليف فيرت كان سبتمبر والويل 1 نوفمبر، وزايدوا واخا تقول واخا ما تقول حسب في الفيرجي راه تيكابار كاينه لا فورمول. بالنسبه لا بروتيكسيون دو كولتور انا نقولها لك واحد اش نقول لك، سي اون اريف ميتريزي لي 3 زينمي كيف فون دي ديغا لا موش. دابا المشكل شنو هي؟ ماشي مشكل تاع اللاموش، المشكل تاع الفلاحه كي سون انكابابل دو ميتريزي اي دو سيرفيي دو بري لا بولاسيون تاع اللاموش. ولكن لاموش لي سبيكتاكولير ما تتقبل هنا ما تتقبل هنا، الزيت اش يقول ليه اسيدي سيتيرا سيتيرا، ولا الطين راه تيضيع الفلاح بلا ما يشعر ب 30% ولا 35% تاع لا برودكسيون. انا كي قلتي راه الناس ليكيب لا كوميسيون يشوفوا شي انجينيور سبيسياليست ولا ماتيير ويدير لنا اش يقول ليه شي اكسبوزي على لا بروتيكسيون، ولكن راه ما نزرقوش ونديروه بحال لي زاكريم ونديروه بحال ماركيشاج، نمشيو نبغيو نداويو كلشي تنبقاو تنقتلو في لي زوكسيليير. انا قلت لك لا طين لا موش لوي دو بون. راه الفلاح كاين كاع ما تيجي حتى هذا كاع ما عنده سوق، حتى تيجي يقول لك هذا العام ضربت عليا لا موش، هما ما تيبغيوش يتعاونوا
بلونكادرومون ما عندك ما دير سي كيلك شوز نتاع هذا وزافي يعني بحال بغيتي تقول اكسبليسيتي ولا ديتايتي داكشي اللي قلت بهذا بالمعنى تاعو الكامل. شكرا سي عبد المجيد، شكرا سي شادلي. الو تفضلي مدام كريمه. تنهضروا على لا فيكساسيون دي دوتاسيون باغ لارشيد، غير هنا الحقيقه هاد لا فيكساسيون كتكون اون فونكسيون نتاع لو تيب دارجيل. الا كان عندنا لو تيب دارجيل دو تيب كاولونيت راه ما كتكونش لا فيكساسيون باسكو هادوك دي سباس اونتر لي بيي كيكونوا عنده رقاق بزاف دو تيل فاسون كو ديك لاطون تاع داك بوتاسيوم ما تيقدرش يدخل. اي دونك شكون اللي عندهم لا فيكساسيون بلوس امبورطونت هما لارجيل دو تيب مونت وتابعوا داك لي زيليت. غير جوست اون بيتيت بريسيزيون دون سو سونس بالنسبه للناس اللي عندهم لارجيل سي فورم دو كاولونيت راه ما عندهمش لا ميم شوز. بحال دابا ملي تنشوفوا ديك لا سي او سي سي لا كاباسيتي دي شونج كاسيونيك لو بورسونتاج دو فيكساسيون il dépend du type نتاع لارجيل اللي عندنا في لو سول. الا كان لو تيب دارجيل هو كاولونيت راه لا فيكساسيون كتكون تري تري نيغليجابل. في كتكون لا فيكساسيون كثيره في لارجيل دو تيب مونت ولا داك لي زيليت بحال لا ميم شوز بحال لا سي او سي بحال ملي كنقولوا لا كاباسيتي دي شونج كاسيونيك سي لا ميم شوز اللي تري امبورطون مونت موريونيت وهذوك ما كتكونش بزاف لا كاولونيت. شكرا على هذه المعلومه الاضافيه. واللي بغيت نقول لك انا مالوغوزمون في لي زاناليز ما تيدخلوش في هاد لي 3 فوي لي تيب دو فوي اللي كاين في لارجيل، ولكن لو كونستا الا إليا في الحوز فيكساسيون دو بوتاس ما نتذكروش. وانا هاد لا تكنيك نتاع 2 كيلو حتى 2 كيلو ودمي تاع البوتاس عشتها في خاين تيديروها في ستاد فينال قبل الستاد نتاع لا ريكولت بوغ اميليوري لو كاليبر. دونك على اي حال بقيت لينا كنت نديفلوبي تاع لي زانفورماسيون الفلاحه وتنبقاو هما دائما تيبي يحسبها لك فلوس وتتقولها ليه تتقولها ودي اياه دير انت كيلو راه تيدير تقريبا واحد 11 درهم جو قوه ولا 12 درهم ما باقيش عقلت نتاع البوتاس راه 11 درهم راه هي واحد 3 كيلو نتاع هذا ولا اميلوريتي لو كاليبر كله هو نتاع راه فايت هذيك 3 كيلو. بور فوتر انفورماسيون راه كنت خدمت على في ديك الالتيقنونس على لوليفي ودرنا كنت تاني تيجي لا كوريلاسيون بين العظم بين لو نويي ولا الشيخ كنت تنعبر لي فروي كاين لي فروي تبارك الله اللي تيوصلوا 4 غرام واحد الكاليبر موين كاين بين 3 حتى 4 غرام 1.5 2 كاليبر ضعيف ما اعطيليش هذا. واللي بغى يبيع لا برودكسيون تاعو السرار انا تنصحو يدير واحد الكيلو كاع لما بغى يدير 2 كيلو نتاع لو نيترات دو بوتاس لانه راه حتى البيع راه تيجيو تيشوفوا الكاليبر هو اللي مهم. Ma question au sujet de ce que vous venez de dire il y a quelques minutes sur un thème, un sujet, une expérimentation que vous avez entreprise. عطاتكم مثلا un poids de 4 grammes par fruit suite à une formule fertilisante potassique. Le dispositif expérimental كنت بحال لوبسيرفاسيون ماشي كوندويت لي سي داك لا فيش تكنيك نتاع الصوزيه جي ديكري ليتينيرير تكنيك كوندويت باغ لا صوزيه من ناحيه ليريغاسيون من ناحيه لا فيرتيليزاسيون من ناحيه هذا. ولكن هذاك لو كاليبر اللي قلت لك كنت تنريكورتي واحد لي سي بلوك الياتوار افيك تيموان وتتقبض لي فروي تتميزيهم تديتيرميني لا كوريلاسيون بيناتهم وتما جافي اون ايدي على راه لو فروي بو اتاندر 4 غرام وافيكي كارتيباتونسيون راه ماشي زعما واحد 2 ولا 3% ولا 4% مي تيجي لي شونتيون افيك لي كارتيب تاعو مع هذا هما جو كرو راه ماشي زعما شي انتونسيفيكاسيون زعما هذا كان داكشي فيتيليزاسيون كلاسيك 14 28 14 كونفيمور دو فون سي باقي
Je reviens Smith, à la pousse de l'année, parce qu'il y a beaucoup de gens qui ne peuvent pas distinguer la pousse de l'année et la pousse qui a 2 ans. Parce que c'est un rameau annuel, il s'allonge progressivement. On voit donc les premiers nœuds, donc ils sont très lents, et puis les nœuds ils se raccourcissent petit à peu jusqu'au dernier nœud, il devient très court. شكرا سي بقادر. كنت parmi لو طرابي اللي كنت درت هو انه كاين لي زونترونو كور هذوك راه فلوكسيفير ولي زونترونو لون ne sont pas fluxifères. وكنا دخلنا plusieurs paramètres هاد لي زونترونو لو نومبر دو فروي دي بوس لاتيرال تا هما ودرنا واحد لو تريتمون باغ ACP. انا غير خفت ندخل لي فيشي ونمشي كلشي ولقينا واحد لا كوريلاسيون هاد لي زونترونو لون في واحد لو سونس ils s'opposent par rapport aux زونترونو courts. Les paramètres nombre de fruits, les pousses latérales, etc. Il y a une corrélation. Je vous remercie pour l'information. راه المشكل نتاع الفلاح ولا نتاع لا جيستيون نتاع l'exploitation c'est l'observation, يعني l'art d'observer. Comment observer les choses. تتلقى تولي لاغب انت عايش انت وياها. نعطيو كلمه قصيره للسي هاشمي. سي هاشمي طريق، تفضل سي طريق. السلام عليكم. شكرا عليكم السلام سي زيتوني. مرحبا سي طريق. وما نزيد واحد 3 النقاط باختصار سي طريق. باختصار بالنسبه لي بريزفون الاهميه ديالهم غالبا هذه واحد 6 4 سنين كان جا واحد الشوم كثير في الوقيته ديال لا فلوريزون، كانوا لي بريزفون غيكونوا غادي ينقصوا من داك الكارثه اللي كانت وقعت في ديال لاشيت ديال لي فخوي ديال لي فلور. بالنسبه للريدكسيون ديال لا دوز ديريغاسيون اللي قال السي بقادر، بالنسبه لشهر 4 5 6 انا بالنسبه ليا ما كنصحش بها. الوقيته ديال لا فلوريزون مع حتى تسالي لاشيت فيزيولوجيك ونقدروا نقصوها مثلا شهر 7 و8. ولكن بالنسبه لي فاريتي اويل، بالنسبه لي فاريتي اللي كيمشيو للترقاد فهو الكاليبر غادي ينقص. بالنسبه للكاليبر نيت اخر نقطه اللي قال السي ارودان، حنا كنا بالنسبه للكاليبر فاش كنبغيو نجنيو صحاب الترقاد كناخذوا 100 غرام ديال الزيتون وكنحسبوا شحال فيه من حبه. غالبا الا كانت قل من 30 حبه فالكاليبر راه غادي يبقى مزيان، يعني حتى كيوصل ل 25 حبه كما قال السي عبد المجيد هي هذيك 4 غرام. وشكرا. شكرا سي طارق. كنظن مدام كريمه كلمه قصيره الا كان الله يخليك. غير بارفو الناس كيهضروا على لي في تاع لا جي 3. واش لا جي 3 واش كانوا دي زيستي داروا في دون سو سونس على الزيتون وشنو هو لي في داروا ا كيل بيريود فوتو ليوتيليزي. ميرسي. مرحبا. شكرا. كيسيون امبورطونت. هاد لا جي 3 لو طرافاي دو ميموار اللي كان عندي اللي خدمته مع سي اسماعيل كان فيه la maîtrise de la production par la pulvérisation du l'urée et l'acide gibberellique. اللي باقي عقل وخا انا اللي بقيت قابلت وفيلغاريزيت هي لا pulvérisation foliaire. اما l'acide gibberellique كاين ما باقي عقلتي الا درتي لو تريتمون درنا اجي 3 20 بي بي ام 30 بي بي ام 100 بي بي ام كاع كاين هاد الخطرات. Il améliore l'architecture de l'inflorescence, donc le nombre de bourgeons par inflorescence. وكاين فشي العكس، يعني بحال l'éclaircissage وتنقول ماشي شي حاجه اللي غادي تبان لا جيتي تكونسي كاع الفلاح باش يديرها تيقول غادي يقول لك تضيع عليها فلوسي ما تيبانش سي با بالباب، ماشي بحال لي غير ماشي بحال هذا. وبالنسبه للسي طارق
هذا تنشكروا بعد على هذه المعلومات كلهم اللي قال. غير بنفقد الاخوان يردوا البال واحد الحاجه، ميم سي عنده البريزبا وعنده كل شيء، دروكا من حد الان هو تيرد البال الزيتون ولا تيرد البال جميع الاشجار. الا سمع الشرقي راه خص ليريغاسيون تكون في لافي، راه كانوا هما اللي لعنا في البدايه، اللي ساقي مسكين هو هذاك اللي ما ساقي تيولي كل شيء زبيب، تيخصو يكون ساقي في الليل. مني نعرف بانه قالت في لاميتيو هاد السيمانه ولا هذا غادي تكون غوكوني باغ دي فون شرقي، خصني واخا ما عرفتش الريزو سي لو بيرمي ولا شي حاجه ندوب ديال لا دوز هذيك لا بيريود باش نبريزيرفي لا شوت. وهذا الشيء باش نقول لكم راه ديما خصك تكون في ليكسبلواتاسيون او موان اون فوا بار سيمين، ورد البال لسيغتان بارامتر. واخا تسمع لو تي انا تكنيسيان هذا قال لي في سي ام بي لو تو راه سات غادي نرد غادي نابورتي ليكسبورتاسيون. ولكن الا كان الشرقي راه مصيبه، الا كان الشرقي ولقى هي ما سقيتيش ولا بودو ما هذا راه مشات لا شيت غادي توغمونطا. شكرا بزاف مره اخرى استاذ مجيد على المجهودات ديالك. بارك الله فيك، وتنسلم على الاخوان كاملين اللي بارتيسيبون، والى اللقاء ان شاء الله. شكرا لكم جميعا، السلام عليكم.